እታሳስ እዚያ ሳልሰይትያ ሕጂ ፈሊጥና ኣለና GCSE ነዞም ኣብዚ ዓዲ ተወልዱ ግን ሰጢሎም ትምህርቶም ዝመሃሩ እቲ ፋንክሽናል ስኪል ነዞም ኣብዚ ዓዲ ተወልዱ ግን ብዝኾነ መንገድታት ዕንቅፋት ዘጋጠሞም እዩ እታ ተሪፋ ደላ ሳልሰይቲ ኢሶል እያ ትበሃል ኢሶል English for second language speaker እያ እዚኣ ነዞም ስደተኛ ንስደተኛ ተባሂሉ ክዳሎ ከሎ እቲ ኮሌጅ ትምህርቲ ክምህሩኩም ጥራሕ ደይኮኑ ትምህርቲ ክምህሩና ጥራሕ ደይኮነ بعبي يوم إتني سدهنيا زدولي حاجز كدالونا نعبنت عبنا يسول كولج كل جزء أوفيس على كل جزء خفتي أبا حج سبعة تاجبرو قاشة سزخون كام ده هاي كاجبرو جزال لك كاريو homeless ديها سدرا له هاريوم يبلكان وراء التواهي كلهم ما يتوهبكم من نزيت هاد على ما لا يدبلوها ترجم تجيهم ده هاي كاجبرو نحر حميم كا ده هاي تعنا كاجبرو كم عين السبعة الله سلذي أبتي يسول دولو سرحني هاد نحارس سدهنيا على ما لا يدبليهم فولياتهم at functional skill ده لوجن كم يقبرنيهم مهنياتو اتو at functional skill زلو ويولدوا له وبز عدي فولتي تعدي حجته ما اب يسول نروحبهم professionalsن اب functional skill نروحبهم professionalsن كاليوم حجه ابز functional skill لابنت ابتناتهم بيت صحفت نزوم هم examples لانهم صحوهم تم سبخ ساقم دبحالو بزعبوهم افلطو دلوهم سبيم دلو حجه حدا قال عمصي كابزيوم طفيهم نور حب تمرت خملسه كخلو حدا مسب يهين مهين لما يقولوني نمسب communication يفلطوني حجي كمص خلو اتناتهم ترديو بس ناتهم حاجز دهوبهم سب كل لو سلازي اتا GCSE ناتهم تخيلهم كيت عنقفو تمهارو اتا functional skill ناتهم دك تعدي ግን بزخونه ምክንያት ካርታ ሲስተም ድወጹ እታ ኢሶል ከአን ነቶም ስደህን ሀዲያ ባይና ንፋላለ ስለዚህ እዚያን ፍለጥዎን ሞትርጉመን እዛ ካለ ድሕሪ እዚኣ ዘላ ቪድዮ ሓንታ ክገልጽለኩም የመስልኩም እታ ኢሶልን ታ ፋንክሽናል ስኪንሲ ኣብቲ ኣለና ከምዝምፂና ኢልኩም ኮንፊውዝ ትኾኑ ዘለኹም ፍልልየንን ናተን ሲሚላሪቲን ክነግረኩም እየ ማለት እዩ